الرابط العجيب. ما الرابط بين جامبل ودكتور عبد الوهاب المسيري؟ مدغشقر فيلم كرتوني عن حيوانات مدللة تهرب من حديقة الحيوانات المترفة إلى الطبيعة الخشنة. عرض لنا هذا الفيلم في فترة الطفولة على قنوات الأطفال وكان مضحكا، وانتظرنا جزءه الثاني ولم يخب الظن، فقد كان ممتعا كسابقه. لكن حدث به أمر عجيب. الزراف ميلمان أحب جلوريا فرسة النهر، وبينما انتظرت معظم فترة الفيلم أن يتراجع عن جنونه وأجد زرافة في طوله تعيده إلى رشده، انتهى الفيلم بتتويج الجنون جنونين وقبول جلوريا لحبه الغريب، ذاك الذي لا يتماشى حجما ولا طولا ولا فطرة مع الآخر. غادرنا الفيلم، لكن لم يغادرني شعور الحيرة والانزعاج. ما الذي شاهدته لتوي؟ هنا كانت أول قطرة رأيتها من سيل جديد وممنهج من العلاقات داخل الكرتون. فكما تعرف، العلاقات سابقا في برامج الأطفال كانت بسيطة، ليست مثالية بالضرورة، لكن بسيطة. فلدينا في بابار أب فيل، أم فيلة، وأفيالهم الصغار، أب بط، أم بطة، وفراخهم الصغار، أب دب، أم دبة، ودببتهم الصغار. منطقيا كانت العائلة تنتمي لنفس النوع، أما حديثا فلدينا عائلات مختلفة تماما كما في جامبل: أم قطة، أب أرنب، وأخ سمكة. دعك من العائلة. أنواع الانجذاب والرومانسيات سابقا كانت مفهومة. ميكي الفأر يحب ميني الفأرة، بطوط يحب زيزي، باكس باني يحب لولا باني. أما حاليا فلدينا جامبل القط يحب بني، وهي جنية كانت تشبه الفول السوداني، لها قرنين وعينين مجوفتين. وأخوه السمكة داروين يحب شبح فتاة ميتة، وقبلها سحر ليكون في علاقة مع ورقة رسم عليها دبة. هذه العلاقات العجيبة ليست مقتصرة على جامبل فقط أو كرتون نتورك حتى، فلدينا كونغ فو باندا من إنتاج دريم وورك، حيث أن العلاقة المحتملة للبطل بو هي زميلته النمرة. What'd I miss? You're alive! And I'm pleased about that. Oh, thanks. ولديك في شريك الحمار دونكي، متزوج من تنينة ولديهم أطفال من الحمير المجنحة. وفي مدغشقر ليس ميلمان وغلوريا الوحيدين، بل لدينا في الجزء الرابع أحد البطاريق الأربعة يقع في حب بومة، وجوليان الملك يحب سونيا الدبة الروسية ذات التنورة الوردية. Oh, you have a very hairy back. I like that in a woman. هذه العلاقات رغم أنها تبدو للوهلة الأولى غريبة درجة الإضحاك، إلا أنها تفعل في مخ الطفل مع تكرارها شيئاً مختلفاً غير الضحك، وتمر تحت رادار الآباء والبالغين دون أن يشعروا بأي خطورة. بالرغم من أن هذه العلاقات بها خلل خفي يربط بينها وبين العلاقات المثلية في 3 سمات رئيسية. 1. إنها علاقات شاذة عن ناموس الطبيعة. الطبيعة التي ترى فيها أطيافاً من المخلوقات، كل نوع فيها يتزوج ذكره بأنثاه. من خرق الطبيعة أن يتزوج نوع بنوع مختلف تماماً، أو يتزوج نفس النوع من نفس الجنس. كلا الحالتين شذوذ خارج عن الفطرة، ولكن لأن الشذوذ الجنسي أوضح وسيبدي الآباء ردة فعل اتجاهه، يكون الخيار الأفضل أن يكون الشذوذ نوعياً وليس جنسياً، حتى لا يواجه بالرفض، ويكون في نفس الوقت تعويد على الشذوذ وكسراً للناموس الإلهي. 2. العقم. ولأن هذه العلاقات خارجة عن الفطرة، فهي علاقات عقيمة غير منتجة.
كلا الشذوذ النوعي والجنسي يمهدان للانحسار وانعدام النسب ومحو أهمية أن يكون لك طفل من صلبك، فمن العادي أن لا يكون لك أطفال أصلاً. الحب أولى من الأسرة، وإن ضغطت عليك ما تبقى من فطرتك اتجاه الأمومة أو الأبوة فيمكنك التبني كما في جامبل، فأخوه السمكة متبنى. وهنا يصنع الكرتون زيفاً قبلها إمكانية إنجاب وتكاثر غير واقعية من كائنين مختلفين تماماً اجتماعهم لا ينتج إلا العقم والأمل في العلم الذي سيجعل كل شيء ممكناً كما لو أنه إله. ثالثاً، انعدام المنطق وتقديس اللذة. هذه العلاقات عبارة عن لذة مقدسة ومشاعر مقدسة لا يهم فيها المنطق، بل هي تخريب له، لأنه وإن كان عليك أن تقبل شيئاً عقيماً غير منتج مضطرب في طبيعته بل وضار، فتحتاج للتخلي عن المنطق وتغيب عوضاً عنه في نشوة العاطفة. وتنقسم هنا هذه الكرتونات التي تروج للأزواج المختلفة إلى نوعين: نوع واع للاختلاف تماماً، ونوع غير واع يتعامل مع الاختلاف بطبيعية كما يتعامل مع نزول المطر من السماء ونبوت العشب من الأرض، وكل نوع له تأثيره وطريقته في الترويج. النوع الأول بعنوان أنا أعي الاختلاف. في فيلم بين نحلة أحب البطل النحلة باري فينيسيا البشرية، وكان واعياً بحجم الاختلاف الهائل بينهم وهي كذلك. أعني إن تحققت العلاقة فعلاً ولم تجري الأمور بينهم جيداً، كل ما عليها فعله هو طي جريدتها والتشدق بعد ضربه قائلة رحمه الله كان زناناً. ولهذا العلاقة بينهما بطبيعة الحال لم تكتمل، إلا أن العيش مع مشاعر الشخصية كطفل يجعلك ترغب أن تحقق له أمنيته بطريقة ما، وتنهي الفيلم وأنت آسف على عدم اكتمال العلاقة. في هذه الأفلام الواعية بالاختلاف غالباً ما يكون الشريك من نفس النوع بغيضاً، ويقدم بصورة كريهة كحبيب فينيسيا البشرية في الفيلم الذي حاول قتل البطل باري، لأنه لو كان الشريك المحتمل من نفس النوع جيداً هذا سيظهر عوار الفكرة وشذوذها أكثر. نفس الشيء مع فيلم مدغشقر. غلوريا كان الشريك الذي يفترض أن يكون من نفس نوعها هو موتو موتو، لكن لتصبح العلاقة الغير منطقية بينها وبين ميلمان الزراف مقبولة كان يجب أن يتم تقديم شخصية موتو موتو بشكل سلبي كمغرور وغير مبال، وقد كان. ولدينا في فيلم العروس الجثة كل من البطلين سواء العروس الجثة إيميلي أو فيكتور البطل مدركين للاختلاف، فأحدهما حي والآخر ميت. ولكن عرض القصة من منظور العروس الجثة إيميلي والتركيز على رغبتها في إتمام الزيجة من فيكتور، حبها له وحزنها على فراقه، سحب التعاطف من الشريكة الحية المحتملة للبطل فيكتوريا إليها هي. ولم ينتهي كل من إيميلي وفيكتور سوياً، وليس بالرغم من هذا أصبح الجميع مهووسين بهما، بل لأجل هذا أصبح بالتحديد هناك رغبة أكبر من الجمهور أن تكون بينهما علاقة، ورغبة جامحة أن ينتهي الحال بهما معاً. فيقع هذا تحت تأثير زيغرنيك الذي يقول أن العقل يتذكر وربما حتى يصير مهووساً بالأشياء الغير مكتملة عن المكتملة. وفي هذه الأفلام تم إعطاء مقدمة علاقة دون إنهائها أو إكمالها، مما يفسر أيضاً لما الجمهور كان مهووساً بفيلم تايتانيك، روميو وجولييت، ودعاء الكروان، لأنها تحفز العقل للسؤال مراراً وتكراراً: ماذا لو انتهى الحال بهم معاً وتمت نهايتهم السعيدة؟ ماذا لو انتهى الحال بالنحلة مع البشرية والآدمي مع الجثة؟ ويتمنى الطفل في داخله اكتمال العلاقة على شذوذها. النوع الثاني: مسلسلات وأفلام بعنوان عن أي اختلاف تتحدث؟ أنا لا أراه. تحتاج هذه العلاقات الغريبة لتمرر بهذه السهولة لمجتمع أعمى حتى لا يرى كم الاختلاف ونتائجه الفاسدة، أو مجتمع يتعامى. المجتمع الذي يتعامى كل فرد فيه عن الآخر
هو المجتمع الفرداني، وهو البيئة الحاضنة. فالمجتمع الفرداني كل فرد في حاله، والتنسيق الضمني هو أنا أتركك في شأنك في مقابل أن تدعني وشأني. فمهما بلغ اضطراب الآخر لا يهم، أنا لست مسؤولا. وفي عالم كعالم جامبل المدهش كل الاختلافات يحتفى بها. احتفى جامبل بحب أخيه من شبحة فتاة ماتت منذ ما يزيد عن 300 سنة. وما المشكلة؟ علاقة ليس لها مستقبل، بل مستقبلها ميت حرفيا، ولكن من يأبه؟ فجامبل نفسه احتفى به أخوه السمكة داروين في علاقته مع بيني الجنية المتحورة، وكلهم احتفوا بعلاقة جدتهم الأرنبة بفأر عجوز. ولم ينصح أي شخص في المسلسل زميلهم البالون ألين أن يتوقف عن علاقته مع الصبارة كارمن رغم عدم التوافق الواضح والخطر الظاهر على البالون، لأنه وبكل بساطة هناك تراضٍ. فما شأنك أنت؟ Stop this! What? This hideous picture of happiness! Yeah, right. Give it a rest, guys. I'm so sick of your stupid pet names and your gross loved up faces! You don't see me and Penny acting like that! That's because you're not going out with her. Exactly! You two are so beautiful, it makes me believe I too can find love. But when I look in the mirror, I realize I'm just a dirt-covered ball of starch. But Idaho, if you want to be loved, first, you gotta love yourself. And we are gathered here today to celebrate such a love. Do you take each other, for better or for worse? For better, please. Yay! What a beautiful, weird couple! Yeah! That's not gonna last. That's not gonna last. هذا النوع يعلم الطفل قتل نخوة النصح ويطبعه مع الفردانية والخنوع. وكلا النوعين من البرامج، الذي يعي الاختلاف والذي لا يعيه، بهما عامل مشترك آخر، فكليهما يعملان على طريقة نافذة أوفرتون، وهو مصطلح اجتماعي حيث يمثل كل ما بداخل هذه النافذة ما هو مقبول اجتماعيا، وكل ما خارجها مرفوض اجتماعيا. فإذا أردت أن يتقبل الرأي العام فكرة أو قراراً أعي غالباً أنه سيقابل بالرفض والاستهجان، فإنني أطرح فكرة أو أصدر قراراً أشد تطرفاً من الفكرة المرادة، سيفرغ العامة طاقة الغضب والإنكار عليها، ثم أرفعها وأطرح القرار الذي أردت من البداية، فيتعامل معه كما لو أنه طوق نجاة مقارنة بنسخته السابقة. وكذلك في فكرة الشذوذ الجنسي هنا، فإنه غنيمة إذا ما قارناه بالشذوذ النوعي. فبعد أن تكون النكبة الكبرى أن يرى الأب أو الأم ابنهما مثلياً، يملأهما الامتنان أنه لم يحب ديكاً أو يصاحب فأرة كمبيوتر أو يرافق جور بصوف. والآن مع فقرتنا المعتادة من إحسان الظن وسؤالها المهم: هل الأزواج المختلفة ترويج متعمد للمثلية أم دلالة على خلل مجتمعي؟ وإن كان، فكيف نحمي أنفسنا ومجتمعاتنا منه؟ هناك وبلا شك خلل مجتمعي أنتج ما سبق، تنبأ به دكتور عبد الوهاب المسيري قبل حتى أن تحدث الثورة الجنسية في الستينات أو وصول اللوب المثلي لأحد أهم مراداته عام 2015 بالسماح قانونياً بالزواج. على فكرة إحدى المقولات الشهيرة بتاعتي إنه لما تشوفوا حاجة جنسية في الغرب ما هياش الجنس، لها علاقة بحاجة تانية خالص. تقروا عن حادثة جنسية دوروا عن البعد المعرفي. دي أنا المسألة ديت توصلت لها وأنا في أمريكا وأنا في الجامعة. إحنا في الجامعة قاعدين، كان البنات على قفا من يشيل، ورغم ذلك كان كل يوم بالليل يحصل حادثتين 3 اغتصاب في الجامعة في وقت من الأوقات، لدرجة كنا بنقعد في بيوتنا نقفل علينا. فقعدت أقفل على نفسي وأسأل الله، اللي بيغتصبهم دول بيغتصبوا ليه؟ يعني إذا كان في حفلات ومثلا كان في منامات مختلطة، يعني اللي عنده مشكلة ما يروح يحل المشكلة يعني كده. فاكتشفت لا، إنها لا علاقة لها بالجنس، إن هنا في رؤية فلسفية معرفية. الجنس هو عبارة عن تفصيلة من اللغة، زي بنضرب لكم زي بالظبط اللي يشرب ازازتين ويسكي ده ما بيشربش خمرة،
يعني احنا هنا ما بنتكلمش عن الخمر، احنا بنتكلم عن رؤى مختلفه. وعلى فكره بقى انا بعتقد ان النص القراني يجب ان يقرا في هذا الاطار، ان الخمر والميسر والالزام والحاجات دي كلها كانت تعبير عند الانسان الجاهلي عن العدميه الكامله. كان انسان ما عندوش اله وعايش في الصحراء في حاله خوف، فكان بيطمئن نفسه او بيقلل من خوفه عن طريق الانغماس في الملذات. فالملذات في حد ذاتها هي عباره عن لغه الهروب من العدميه الفلسفيه المحيطه به. فنفس الشيء بالنسبه للجنس، اما يجي حاجه في الغرب عن الجنس انسوا الجنس، حاولوا تشوفوا الجانب المعرفي. في الواقع انا في رساله الدكتوراه بتاعتي تنبأت بالثوره الشذوذ الجنسي ديت فيها في امريكا، وقلت لهم لانه حتى سميتها الشذوذ الجنسي البروتستانتي. طبعا كل اساتذتي كانوا بروتستانت واتجنوا. قلت لهم لا، والنظريه بتاعتي كانت كما يلي: اذا كان التوجه في الحضاره العلمانيه نحو اللذه، اذا الجنس مع الانثى خطر. ليه؟ لان الجنس مع الانثى يؤدي اولا الى علاقه مع الاخر، والعلاقه مع الاخر بتعني اخذ وعطاء انساني، وبتعني اطفال احيانا، اي بعد اجتماعي. انا خلي بالكم ما بتكلمش عن الحلال والحرام دلوقتي برضه. بتعني نوع من انواع الثبات، بتعني مجموعه من القيم الثابته غير الترانسفيريه ملهاش علاقه باللذه الكامله. فقلت لهم بالتالي اذا كانت المساله توجه نحو اللذه يبقى الشذوذ الجنسي مش الجنس العادي ده. ما كانش لسه اي مؤشرات على ده، غير طبعا الشاعر اللي انا درسته والت ويتمان لقيت عنده يعني حاجات كاتبها ان هو اصبح شاذ جنسيا لاسباب ايديولوجيه، لانه شايف ان هي دي الحريه الحقيقيه، ان هي ده التعبير عن المشروع الحر الحقيقي. في مجتمع يقدس اللذة الشذوذ حتمي. فالعلاقة السوية بين الرجل والمرأة علاقة مركبة وثرية، وفيها قدر لا بأس به من المسؤولية، خصوصا لإنتاجها الأطفال. أما العلاقات الشاذة فهي علاقات تركيبها وتعقيدها يمكن في نفسية المنخرطين فيها، ومعقدة في مآلاتها اللاحقة. الإنسان الاستهلاكي الحديث يفضل ما هو سهل وبسيط على ما هو جميل ومركب. وبحسب فكر دكتور عبد الوهاب المسيري، وصلت هذه المجتمعات إلى ما هي عليه لتبنيها نظارة المساواة الحلولية في رؤية الكون. أول نموذج أشرت إليه هو الحلولية، بمعنى أنه هناك رؤيتان للواقع: رؤية للإله باعتباره منزه ومفارق ليس كمثله شيء كما نقول في القرآن أو كما نقول في الإسلام، فهو إله مفارق له كثير من الصفات، نحاول نحن كبشر أن نقترب منه، لكن لا نصبح جزءا منه على الإطلاق أساسا. الحلول هو عكس ذلك، هو أن الخالق بيهبط إلى مستوى المخلوقات بحيث يتوحد الخالق والمخلوق ويصبح هناك جوهر واحد. أنا بعتقد أن الحلولية هي المادية. بمعنى إيه؟ إنما يكون هناك جوهر واحد في الحياة في الكون، بمعنى ذلك أن ليس هناك ما هو وراء هذا الكون، إنه اللي موجود هو العالم الذي نمسكه بحواسنا الخمس. هذا العالم يسميه البعض الله، هذا العالم يسميه البعض الطبيعة، بمعنى إنه الشجرة زي مثل الإنسان مثل المائدة، الله موجود في كل هذه الأشياء. ممكن في هذه الحالة بقى أن تنسي الله تماما وتصبح الأشياء هي مرجعية ذاتها، وهذه هي الحلولية. والمساواة الحلولية هي ببساطة مساواة كل شيء بكل شيء، بسبب غياب المرجعية الإلهية التي تعطي الأشياء معنى وتفسيرا، فكل شيء مادة. إذن لا فرق جوهري بين إنسان وحيوان، ذكر وأنثى، خير وشر، علاقة سوية أو علاقة شاذة. هذه الرؤية الكونية أنتجت لنا هذا الخلل العقدي المجتمعي الذي جعل الشذوذ بكل أنواعه مباحاً متاحاً مقبولاً، لأن جوهر كل الأشياء واحد. لقد أصبح الإنسان هو إله نفسه الجديد، وهو الذي يحدد المعاني، هذا يصح وهذا لا يصح، وحريته في الاختيار هي شريعته المقدسة المتجددة.
ويسكت الآخرون عنها حتى يسكت هو عن اختياراتهم. وبالتالي إن كان السواء نسبيا غير متفق عليه فالشذوذ كذلك، وما عادت النقائض تبرز معاني بعضها. إذن فالمشكلة على ضخامتها أعمق من مجرد كونهم يعرضون علاقات غير سوية للأطفال، بل المشكلة في توجه كامل مغلوط لرؤية الكون أصلاً. فالحل وقبله الوقاية من هذا المنزلق يكون بتأسيس الطفل على رؤية كونية صحيحة تقول له شفهياً وعلمياً أن الله واحد ليس كمثله شيء، هو من يخلق وهو من يشرع، له الأمر وله النهي، أن الأخلاق ثابتة والقيم لا تتغير بأهواء الناس والسوق، ليست ترنداً ترفع من شأن أمر اليوم وغداً تطيح به، أن هناك فرق واضح بين الإنسان والحيوان، الخير والشر، والرجل والمرأة بطريقة إنسانية. لم نخلق عبثاً، الجنة حق والنار حق، لم نخلق هنا لنلعب فقط ونستمتع ونقدس اللذة، كما قال من ضل: إنما هي حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر، أو بالعبارة الحديثة YOLO You only live once، لذا استمتع متعة كاملة بغض النظر عما تستمتع به وبغض النظر عن العواقب. هل علمتم الآن الرابط بين عبد الوهاب المسيري وجامبل؟ دكتور عبد الوهاب توقع مآلات المادية والمساواة الحلولية الفاسدة، وجامبل للأسف هو أحدها. ودعونا نتذكر أنه وإن كان الأطفال أبرياء فليس بالضرورة أن يكون الكرتون وصناعه كذلك. دمتم بخير وواعين دائما.